I stay up too late. Got nothing in my brain. That's what people say. That's what people say. اليوم انتقلنا من مدينة سوسة إلى مدينة القيروان. نزيد بعدنا شوية، كنا بالك ربي ما عطاش خيره، كملنا سيدي عمر بوحاجلة، زيد كمل، وصلنا للحديدية في ضيافة سي فتحي الحديدي. فتحي، صح شريبتك. يعطيك الصحة، عايشك. شنو أحوالك فتحي؟ الحمد لله. لاباس عليك؟ بخير. نتوكلوا على ربي باش نعملوا caméra cachée. مرحبا بك. موضوع الكاميرا الخفية اليوم، الحزب متاعنا جاي يلم في تبرعات، نشاهدوا مع بعضنا ومشاهدة طيبة للجميع. هذو جماعة الحزب الجديد، d'accord، يلموا في تبرعات. الصحافي يهبط لي، ما كاميرا. متى مرحبا بكم سادتي الافاضل في مرة اخرى، حزبنا والمساهمات الى العائلات اللي هي ناقصه برشا اشياء. باش نبداو مع السيد، واحنا وين بالضبط تو؟ الشريطيه. في الشريطيه. سماك ربي خويا؟ عز الدين. سي عز الدين. خويا عز الدين، تعرفش عائلات هنا ناقصه شوي، لانه باش نتبرعوا لهم بحاجات؟ موجودة عائلات ناقصه وموجوده. قداش من عائلة؟ برشا، مش اغلبية. اغلبيتها. سماك ربي خويا؟ علي. سي علي، نتشرف ومرحبا بك. شنو ال domaine خويا؟ ال domaine كما تعرف فلاح وبقى. فلاح، ربي ان شاء الله يجيب القسم. فما الصبا زيتون سنة، فماش حويجه؟ شوي شوي لاباس. فما الزيتون؟ ناقص البلاد من البير و معناها عندنا مشكلة في الماء. المشكلة في الماء، هي المشكلة الوحيدة في الماء هنا. مشكلة كبيرة. باهي. توا باش نعملوا كردونه نهزوها، عرفت كيما نعملوا كريدمات. طماطم حكوك عندك؟ موجود عندي. فرينه حكوك فما؟ موجود. باهي، عندكش سميد، مكرونه؟ موجود كل شيء. باهي، توا تعمل لي خويا، بسم الله، تفضل تفضل تفضل، كان ضوينا الحانوت شوية، كان فما لمبة، تفضل. بسم الله. هذه البلاد الجميلة، هذوما كيفاش ناس متواضعة، هاوك تشوف محل على قدو، ان شاء الله ربي يكبر المشروع خويا. يعيش خويا. باهي خويا نبداو. وحيد منا. هاي اجاني لهنا ساعة، خلينا نجيو في الضوء شوية. سيد كيف العام؟ تفضل. تفضل معايا. ربي يستر من الضرب وبرد. قداش؟ 15800. باهي. 15 دينار 800. و800. بربي السبيق ماذا بينا تحط، تفضل. باش نحط اكثر من 15 دينار. حبينا ولا كرهنا، ولاد البلاد تحب بعضها. ولاد البلاد شنو؟ تحب بعضها. هذه هديه ليك انت، فهمت؟ حسب الموقف. نجم راهو تعملها كواترو d'accord على حاجة، على باش ما عادش تخلص برشا TVA. انت كاري هنا؟ كاري هنا. كاري بقداش كاري؟ 300. 300، ان شاء الله ربي يجيب القسم. مالا اخويا عز الدين الحديدي يتبرع عنا بزوز كرادن مجانا مواد غذائية، قال لنا بما انه هو ولد الحزب نتاعنا قال يجاوني نعطيكم بقيمة 15 دينار و800 سلعه بلاش. بارك الله فيك عايش خويا، بارك الله فيك. ان شاء الله المرة الجاية اي لو كان تزيدنا 3 4 كرادن. ما فماش حتى مشكل. normal عندك؟ normal عندي. وتو انت كاري ب 300. اي. وقداش تسوي؟ كيف من ربك النهار كيفاش؟ معرسه؟ لا لا عازب. تصرف على الدار؟ نصرف على الدار. حبشتنيش البعجب قداش تبيعوا فيها هنا؟ شنو؟ الخبشتنيش نحن الوحيد بالخضر هذوك قداش الكيلو تبيعوا فيه؟ سوام. ولا احنا خاطر يجيوكم ولا تمشيو انتم تشريهم؟ نجي كمية تدور بها نشرو. قداش المتر تشريو فيه؟ كل مرة في 5. باهي تو اسمعني، باش تكون الحزب هذايا، stop خويا ما تصورش، باش تكون الحزب هذايا مريقل، فهمت؟ وعاونونا وتعمل لك وتمد 100 دينار تمدها للسيد كاتب العام، تقول له هذه هديه من عندي. تقول له برا جيب 100 دينار في سبيل. مازال يصير فينا، مازال يصير فينا. شفت الجود والكرم تاع الجماعة. ما تصورش عايش خويا، ما تصور. شفت الجود. شنو رايك خويا في، سامحني، شنو رايك في عائلة الحديدي هذه؟ لا يرحم والدي يعطيه الصحة. هذه شهادة توريها لهم. وراك تفرج تفرج. قول انا راني تبرعت ب 50 دينار للحزب هذا. يعني نصبرها ب 50 دينار. شكرا، تصفيق عليه، تصفيق عليه، تصفيق عليه. هذه 100 دينار نقدا، فهمت؟ الواحد يسلف حق l'essence. 100 دينار نقدا، d'accord. وريها لهم. وشوية صارف 10,000. المهم 100 دينار. تصفيق على الاولاد، تصفيق اخويا. والله لا فاهمين حاجة. هاي اخويا، ما نقول لك بالسلامة والى اللقاء. شكرا، اعطينا ال 50 دينار. اخ نصوروه. تفضل تفضل معنا، تفضل تفضل. الاخ هذايا اللي تبرع ب 50، والله اللي جبت معايا توا. هات حتى 20,000 30,000، قداش 10,000؟ اعطيني سيجارة، اعطيني والله سيجارة. جيت هكاك والله خرجت من الدار. نمشوا معاك للدار تعطينا غادي باش نهزوه معنا لدارو باش تبرع لنا ب 50 دينار، وربما ابعد عايش ولدي خلي سيدي ابعد يصور. عايشكم الاولاد، عايشكم. تمشي معنا للدار وتعاوننا ان شاء الله. قد 50 دينار ولا في الدار، 50 دينار وباش يذبح لنا علوش. ان شاء الله ان شاء باش الله. يذبح لنا علوش. تفضل 50 دينار. لا عليه. انا دخلت مع اللوش تفضل. يذبح لنا علوش ناكل واحد. هاي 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 هاي. اذا اخونا خليه يكمل معنا الواحد. سيدي. انت فرحان تويكا اللي قول راني تبرعت انا تبرعت 100 دينار. 100 دينار وزوج كريدي مواد غذائية. وباش يعطينا حق علوش لينا احنا باش موجود. لا، فما علوش؟ تو موجود. تو ما فماش، مش مشكل، تو نجيو الجمعة الجاية والعلوش باش يعطيه السيد. اش عندك ما تقول هنا؟ انا بدي بصراحة أنا مخي تفاجأت، والله وقف. تفاجأت. قديش الناس هذوما طيبين، قديش الناس هذوما باهيين. الى متى باش يمشيو بالطريقة هذه؟ الى متى باش يجي اي انسان يقول انا راني الحزب الفلاني، مشى معانا بكل ثقة، لا طلب منا اوراق، لا طلب منا حد شيء، لا توصيل، لا يزي مد وعطاء زوز صنادق، لا يزي زاد 100,000 من جيبه. بالله لولا تصفيقة أخرى عليه. حبينا نوقعوك في فخ اسمه الكاميرا الخفية، الكاميرا cachée. معناها أنت أي واحد وري الكاميرا أنت. هذه 100 دينار بتاعك ولدي. ما عندي من نجم نعمل حتى شيء، شيء ما نجم نعمل عداء اني باش نتوجه بالشكر بالحق الى ناس طيبين، وبالحق تونس مازالت في خير. قولوا يا رب ان شاء الله تونس بخير، يا رب ان شاء الله تونس بخير. تصفيق عليهم ورحمة الله باش نبكي.